السلام عليكم المتابعين الزوينين ديال الرحمة ام صابرين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ داير مع الصحه؟ مبروك عواشركم، هانيين، كلشي بخير وعلى خير. نتمنى لكم الخوت تكونوا على خير وبخير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله، نتوما والعائلات ديالكم والوليدات ديالكم والازواج ديالكم، كلشي تكونوا، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. الاخوان ديالي، اخوان، درت واحد الفيديو بخصوص باش نهضر مع المتابعين ديالي اللي كنموت عليكم وكنحماق عليكم، وانتم راه عائلتي. الا قلتها راه ماشي قلتها غير بالفم، والله الا لا خارجه من القلب. راكم عزاز وراكم في القلب، والله يسهل عليكم. واللي كيخلي كيكتب لي كومونتيرات وكيخلي لي الكومونتيرات، راه كلشي الكومونتيرات ان شاء الله دابا ندير شي نهار ونجاوب عليهم. الله يسهل عليكم والله يجعلها لكم في الميزان مقبوله. الاخوان، اللي قدر يدير commentaire، جوج، ثلاثه، اللي قدر يبارطاجي ليا، يتعاون معايا، الله يسهل عليكم. نتوما الاخوان، نتوما بيكم باش غنزيد انا القدام. الا ما كنتوش نتوما راه ما كاينه حتى شي حاجه، راه ما غنزيد لا قدام لا والو. بكم نتوما ان شاء الله نحقق الاحلام ديالي، بكم نتوما ندير اي حاجه، بالخوت ديالي واللي كيبغيوني وكيموتوا عليا، انا كنموت عليكم نتوما الخوت. الله يسهل عليكم. ما كنطلب شي واحد نقول لي صيفط لي شي حاجه، ما كنقول حتى شي واحد شي حاجه. كنقول لكم حاجة وحده: الله يخليكم ليا والله يعطيكم ما تمنيتو في هاد العواشر. الا ما الاخوان غير تفرجوا ليا في الفيديوهات وعاونوني ب les vues وعاونوني بال partage وعاونوني بالكومونتيرات وبالدعم ديالكم. هادشي اللي طالبه منكم الاخوان ديالي. الله يسهل عليكم والله يجعل لكم في الميزان مقبول. وراه عاود قلتها لكم وكنعاودها، الا ما كنتوش نتوما راه ما كاينه حتى شي حاجه. الا ما كنتوش الحباب ديالي راه باغيني، راه ما كاينه حتى شي حاجه. ولا الا كنتو باغيني راه نتوما اللي غتزيدوا بيا القدام. ما كنتوش باغيني ما عندي حتى شي مشكل. والله يسهل عليكم والله يجعل لكم في الميزان مقبول. دابا الاخوان، اليوم الحد، فقت انا وصابرين. صابرين راه كتجمع ليا لداخل وانا فطرنا هنايا، وعندي واحد شوية الماعن ودرت شوية ديال الرفيسه ديال الحرشه، راني راداها. ديما كنشاركها معاكم، بغيت نعاود نشاركها معاكم. دابا هانتوما عندي كوزينه هنايا، كنغسل في الميعنات، وانا ما كنخبي عليكم الاخوان حتى شي حاجه. انا كنصور معاكم كل شيء على طبيعته، بلا زواق بلا نفاق بلا حتى شي حاجه. انا كنصور مع خوتي كما انا، بلا زواق بلا حتى شي حاجة بلا والو. الاخوان ديالي، كنصور معاكم بعفويه، والتليفون راه غير على قد الحالة الاخوان ديالي، غير عادي، انفينيكس هو اللي كنصور به. ان شاء الله من القدام راه علاش لا، حتى حنا نديرو qualité زوينة نصورو بشي حاجة زوينة، علاش لا، لا سهل الله. شنو بغيتي؟ نعطي صابونه شوية ديال التيب باش تدخل تغسل ليا لداخل. حليتي؟ نتوما الخوت راه نتوما القلوب الكبار، نتوما المغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، كنموت عليكم كاملين، تحياتي لكم كبيرة. معنا الاخوان ونكمل ونرجع معاكم باش ما يجيكمش الفيديو ممل. نتوما. هانتوما حبابي، انا جمعت الكويزينه ديالي على قد الحال. هنا راه الدجاج ديالي كيطيب، الحرشه صيفطها الفران، كنت كنخبزها غير في الدار، هنا ساريه صيفطتها. ودابا هي الحرشه جبناها من الفران، حرقه شوية من الجناب، كنت كنكون مسالي كنخبزها بوحدي في الدار. هنايا عندي الحلبة والعدس الفول كنت مرقداهم، عندي واحد قبيطه الربيع، عندي واحد مطيشه كنديرها كتطلق مذاق زوين، عندي هنا السمن، عندي راس الحانوت غنديرو، حيت الدجاج بلدي ما كيطيبش بالزربه وكيمشي داك le goût ديال السمان والمساخن. درتو في الاول وغنعاود دابا. دابا مشات الوالدة تجيب لي الثومه، مبقاتش عندي. هاد الحرشه غادي ندقها بالدقاقه، كندير لها هكا. تبقاي متبعة صافي، وكتبقاي تحليها وديري لها هكا. غادي نسالي وغادي نرجع معاكم. هنا هي الدجاجة ديالي البلدية، دابا غادي نرمي داك الشيء. ها هي درت واحد شوية ديال الثومه هنا، غادي نرمي هاد الشيء كامل. عشق ديال السمن وراس الحانوت. الحرشه ديالها هي دقيتها الاخوان، غادي نصورها. السلام عليكم ناس تيك توك. درنا اليوم شوية ترفيسه، اليوم الحد غنحط لكم الفيديو في اليوتيوب، تابوناو فيها الاخوان ديالي وعاونوني بالمشاهدة و les vues، الله يسهل عليكم. وكنحماق غادي نغسل هاد الميعنات وباش نمشيو نتكاو واحد شوية، وبالصحه والراحة. واللي شاهينا يسمح لينا، وتابوناو الاخوان في اليوتيوب، الله يسهل عليكم. بارطاجيو لي الفيديو. عرفتو كناكل مساخن راس الحانوت، كنبقى نهضر، كنبقى نخرج في الهضرة مع des tensions، كندوخ، كتشدني الدوخه والسخفه، وما كنقول لي الطبيبة ما تاكليهمش، وانا ما كناكلهم. عرفتو كندوخ، ما نكذبش عليكم الاخوان. دابا نغسل هاد الميعنات وغادي نحك كوكوط وداكشي بالزيكس، حيت انا اللي طيبت فيها كنحكها بالزيكس. وغادي نمونطيو لكم الفيديو نلوحو لكم، والله يسهل عليكم. تعاونوا معايا الخوت ب les vues ب les vues الخوت وبالمشاهده ديالكم، الله يسهل عليكم. بكم نتوما ان شاء الله نزيدوا لقدام، نحققوا الاحلام ديالنا كاملين الاخوان ديالي. وبسلامه عليكم، وكنموت عليكم. مبروك عواشركم مرة اخرى.